السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله اليوم نشوفو تمارين ديال الدرس الثاني ديال الفيزيك ديال كالكو بروبريتي د لير اي سي كونستيتيون. بالنسبة للتمرين الأول هو فقط مراجعة للدرس، يعني فيه أسئلة على علاقة بالدرس. عندك السؤال الأول: l'air c'est un mélange de plusieurs gaz. وما نشوف التصحيح ديالهم دابا. السؤال الأول: l'air c'est un mélange de plusieurs gaz homogènes. Il contient environ 21% d'oxygène et 78% de diazote et 1% d'autres gaz. هادشي فقط هادشي مراجعة ديال الدرس. قالك الهواء هو مجموعة من الخليط ديال واحد الغازات متجانسة في 21% ديال الأكسجين، 78% ديال الأزوت، و1% ديال الغازات أخرى. عاوتاني on peut diminuer le volume. قالك هنا نقدرو نقسم الفوليوم ديال واحد الكمية ديال الهواء، نقدرو نقصو عليها نضغطو عليها، نقدرو نديمونيو الفوليوم نقسم الحجم. علاش؟ كار لير اي كومبريسيبل، يعني كومبريسيبل يعني هو قابل للضغط، يعني الهواء قابل للضغط، يعني نقدرو نقسم الحجم ديالو كما نقدرو نزيدو في الحجم ديالو. اللي في السؤال الثالث قالك on peut augmenter le volume d'un certain quantité d'air car l'air est expansible، يعني هنايا قابل للضغط وهنايا قابل للتمديد. يعني الهواء نقدرو نزيدو في الحجم ديالو ونقصو في الحجم ديالو. هنايا à température 25 degrés Celsius pression voilà. هما داير لي كونديسيون العادية. قالك شحال تساوي الكتلة ديال 1 لتر ديال الهواء. هادي عندنا قاعدة في الدرس هي لي الكتلة ديال 1 لتر من الهواء تساوي 1 غرام فاصلة 3. باش هنا قالك lorsque comprime de l'air sa pression، قالك ملي كنضغطو على الهواء البريسيون شنو كيوقع ليها؟ بريسيون augmente. شنو تزاد لا بريسيون؟ لا بريسيون augmente. ديك هنا lorsqu'on comprime de l'air ça et ça ne varie pas، يعني ملي ملي كنضغطو على الهواء البريسيون ديالو اللي كتزاد والحجم ديالو كينقص، ولكن الكتلة ديالو ne varie pas ما تتبدلش. يعني حنا ما هضرناش على الكتلة انها تتغير. ملي كنكومبريميو لير البريسيون تتزاد والحجم تينقص والكتلة تتبقى هي. هادشي lorsqu'on détend de l'air، يعني لير ملي كنوسعوه البريسيون ديالو شنو توقع لها؟ البريسيون ديالو تتنقص ولا ماس ما تتبدلش تتبقى هي. لا ماس ما تتبدلش حيت لير هادوك لي كومبوزون ديالو يكونوا بعيدين ملي كنكومبريميو تيتقاربو، يعني تتبقى نفس الكتلة. لا ماس نو فاري با. باغ كونطخ بريسيون هنايا تتنقص ولكن الحجم راه كيتزاد فهادي ديال لي طون. هنا عاوتاني قالك كون لير اي كومبريم، يعني ملي يكون الهواء كومبريم يعني ضاغطين عليه لي بارتيكول سون موان اسباسي، يعني شادين واحد المساحة قليلة. لو فوليوم اوكيبي بار لير اي بلي بوتي، يعني يبقى صغر ملي كان الفوليوم تيصغر. اي لا بريسيون اي بلي غروند، يعني البريسيون تتزاد. هادشي فقط أسئلة ديال الدرس. هنايا هذا السؤال الثاني قالك شوازيغ لا بون ريبونس لير، قالك لير غتختارلو أجوبة صحيحة ديالو. لير نا با دو فوليوم بروبر، هادي صحيحة. لير الهواء معندوش واحد الحجم معين. نا با دو فوليوم بروبر فورم بروبر، معندوش واحد الفورم يعني واحد الشكل، معندوش واحد الشكل خاص. الهواء ما عنده لا حجم لا شكل خاص، يعني هاد الاولين بجوجهم صحاحين. ثالث بروبوزيسيون عندنا اوكيب تو لو فوليوم كيلو او فوري، يعني الهواء ياخد الحجم ديال
هذاك المكان اللي فيه مساحة، يقدر ياخد الحجم ديال اي بلاصة فيها. فهمتي نوكيب با تو لو فوليم كيل وي فوري، هادي خاطئة. إلي ان كور بيور، هادي هي خاطئة. هو ماشي ان كور بيور، مي هو ميلونج دي زوطخ بارتيكول منهم الأكسجين و الديازول. السؤال 3، هادي واحد التجربة دارها واحد السيد سميتو آدم. قالك شد هنايا هاد السورانك ودار سبو هنايا. المهم عندنا فهاد الوقت هدا تي زيرو، يعني فهاد المرحلة الأولية ديال التجربة، عندنا لا ماس سميتها ام زيرو، الفوليوم في زيرو، بريسيون بي زيرو. هادي المرة الأولى. في المرحلة الثانية شنو المرحلة الثانية هنايا شنو وقع؟ هاد السورانك جرينا ديطوندينا من هنايا. شنو وقع هنايا ملي ديطوندينا؟ يعني الفوليوم هو تزاد، حنا ملي كنعرفو ملي الفوليوم شي يتزاد بريسيون شي تنقص. يعني هنايا الكتلة مبقاش هي عندنا اصلا الكتلة متتبدلش. بالنسبة ل V1 و V0 هنا V1 هي بالنسبة ل V0 راه طلعات، يعني هنا عندنا أكبر V1 أكبر من V0. و بالنسبة ل P1 و P0، P1 هنا ملي الحجم يزداد الضغط كينقص، يعني P1 تتصغر، يعني P1 صغر من P0 هادي. بالنسبة للتجربة هادي المناولة تاعها ضغطنا هنايا ليه درنا له كومبريسيون كومبريميناه. الكتلة ما عاد تبدلش، حيت نفس لي كومبوزي ديال ليغ هما اللي كاينين. واحد حنا ساد داير لينا بالاصبع ديال ادم، ما غاديش يخرجوش لي كومبوزي، يعني بقاو هما يعني الكتلة تبقى هي ام زيرو غتساوي لينا ام دو، ولا ام دو تساوي ام زيرو بحال بحال. بالنسبة لفيدو في زيرو، ها فيدو ها هي. بالنسبة لفي زيرو هي باينة، فيدو صغر من في زيرو، الفيدو صغر من في زيرو، ولكن بريسيون حنا ملي كنعرفو ملي الفوليوم شي ينقص البريسيون كتزاد، يعني بي دو غتكون لينا كبر من بي زيرو. دابا السؤال الرابع. هذا أكرم شد واحد دو غاز، شد عليهم، واحد سميتو ليغ وواحد سميتو الميطان. المهم متصورين في التصويرة هادي. قالك فينا هما ما بين هاد الجوج هادو فينا هو الميطان، وجوستيفينا لا ريبونس ديالك. الميطان بطبيعة الحال يكون هو هذا اللي خضر. علاش؟ حيت حنايا كنعرفو ليغ مكون من ديازوت و ديوكسيجين، هما اللي بريزونطينا بهاد لا كولور الزرقاء والحمراء. هذا الديازوت حيت هو بزاف، فيه 80% من الهواء كامل، 80% ديال الهواء كامل ازوت، يعني هاد الزرقاء، و20% ديوكسيجين اوكسيجين. هما هاد الحمرين يعني دو كومبوزون ماجوريتير، هو هذا الهواء. ولكن الميطان كومبوزي واحد هو هذا، يعني الميطان هو لا بريسيبيون فيغ. علاش؟ باسكو الكومبوز باسكو الكومبوز دان سول كومبوز، يعني عندو مكون واحد وهذا الأخضر. بالنسبة لربعة جوج قالك que se passe-t-il lorsqu'on retire le carton، يعني ملي غنحيد هاد الكرتونة هادي شنو غيوقع؟ اوتوماتيكمون ملي نحيد الكرتونة هذا غيتخلط من هنا. يعني lorsqu'on retire le carton les deux récipients va se mélanger، يعني هادو غادي يتخلطو. ربعة ثلاثة quelle propriété des gaz est mise en évidence par cette expérience، يعني البروبريتي اللي نبرهنو ليها في هاد التجربة هادي هو لو ميلونج دي كومبوزي دي غاز، يعني لي كومبوزي دي غاز باش ميلونجيهم. رابع سؤال الرابع modéliser l'état final obtenu au bout de quelques minutes، يعني
عطينا ليطا فينا يعني الحالة النهائية ديال الصورة هادي، يعني هادشي هذا كامل الحالة النهائية ديالو. العناء ديالهم أن هادو غيتخلطو مع بعضياتهم. هو اللي درنا في هاد الصورة هادي، ها هي هما الخضرين طلعو هادو هبطو، وهادي هي الحالة النهائية. كانش عندنا واحد لا ميلونج. بالنسبة للخمسة، السؤال الخامس، نبيل سيدي شد واحد الكرة عبارة في الأول عطاتو واحد الوزن، وزاد نفخها في الثاني عطاتو واحد الوزن آخر. قالك السؤال كاين لا ماس كي تنخدو لوغ دو سكوند كونفا، يعني شحال الكتلة ديال الكرة ديال الهواء اللي تزادت في الدوزيام كونفلاج، في النفخ الثاني. النفخ الأول كان عندنا 423، النفخ الأول النفخ الثاني 425. يعني نديرو الفرق ما بين هادي وهادي، إلا عطينا السكوند كونفلاج هاد الثاني شحال ديال لاماس دير اللي تزادت. غنديرو هادي ناقص هادي عطينا 2.4. خمسة جوج قالك اسوسي شاكين دوكيمون تاعها. المهم قالك دابا هاد التصويرة هادي فينا هي اللي تجي مخشى دوكيمون ان و دوكيمون دو. حنا كنعرفو هاد دوكيمون ان هنا الهواء قل من هاد دوكيمون بي، يعني هنايا تنشوفو هنا لي كومبوزي هنا بزاف بلا مقارنة مع هاد لي كومبوزي لي بدوكيمون دو. يعني هنايا اللي كاين الهواء بزاف يكونو لي كومبوزي بزاف، يعني دوكيمون بي مع دوكيمون ا هي اللي درنا هنا فهاد لابليش، و دوكيمون ا حيت هي صغر من هادي هاد دوكيمون ا يجي مع دوكيمون بي. اخر سؤال قالك عندنا واحد البيسين غونفلابل كونجيان 2300 لتر دير. هاد البيسين عامر 2300 لتر ديال الهواء. قالك واحد سيتي لي كونستيتيون ماجور دو لا، شنو هما المكونات الأساسية واللي تشكل لنا الهواء. هاد جوج مكونات ماجوريتير معروفين اللي هو لو ديازوت و الأكسجين، هادو هما لي كونستيتيون ماجوريتير، ديازوت و الأكسجين. قالك دوني لي بروبورسيون دو شاك دو سي كونستيتيون ماجوريتير. قالك عطينا واحد البروبورسيون ديالهم. هادي حتى هي سؤال ديال الدرس، خصو يكون تلميذ زعما حافظ هادشي هذا. نفس الأسئلة كتجاوب. ديازوت 80%، بلا ما نكتبوهاش البروبورسيون هي 4/5، و الأكسجين 1/5 ولا 20%. آخر سؤال 6/10 قالك ساشون كو ليغ لا ماس دان لتر دير اي في لي كونديسيون ناتشورال ايزيال زعما العادية راه هي 1.3. هاد 1.3 هي اللي عندنا في الدرس. ان لتر ديال الهواء الكتلة ديالو 1.3 غرام. قالك لا كنا عارفين بلي الكتلة ديال 1 لتر ديال الهواء هي 1.3 غرام. كالكولينا لا ماس دير كونتوني دون سيت بيسين، يعني حسبنا الكتلة ديال الهواء اللي كاينة في هاد البيسين. البيسين عندو 2300 لتر. من هنا طبقو القاعدة التوليشية، 1 لتر الكتلة ديالها 1.3 غرام. حنا عندنا 2300 لتر، شحال تكون تتساوي الكتلة ديالها. غنديرو القاعدة التوليشية، نضربو 2300 في 1.3 ونقسمو على 1. هاي 2300 ونضربو في 1.3 ونقسمو على 1 عطينا 2990 غرام، تقريبا 3 كيلو. صافي هذا هو الدرس، هذا هما التمارين اللي كان عندنا في الدرس الثاني. شكرا. واللي ما فهمش شي حاجه يخلي لي شي كومونتير وانا مستعد نجاوبكم في اي وقت ان شاء الله.